بلاتي، خلي من ذاك ال réseau. سامي، سامي، هضر معايا واحد دقيقه. شوف، لنفترض لا قدر الله هاد الناس بحال دابا هادي راه منها عادات، كاين بزاف بحالها عندهم هاد الايديولوجيا وهاد الفكرة هادي. تخيل دابا معايا ينوضوا دوك الناس اللي تما يبغوا ياسسوا دولة ديالهم تما، شنو كيفاش القضيه؟ شنو كتشوف في هذا الشيء هذا انت، الراي ديالك سامي؟ شوف اخي الكريم، الدولة الجزائرية عندها قرارات صارمه، كما صرات في 1975، المغاربة داروا مسيره خضراء، بومدين الله يرحمه مباشرة دار مسيره سوداء. على بالكم بال passé هذا. عندكم الوجه مازال باش تقولوها؟ قيدوها، قيدوها هذه، قيدوها. زيد زيد. معنا ان شاء الله قربت الذكرى ديالها في كبير وعندك الوجه باش تطلع. بلاتي، مغربيه، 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 الله يرضي عليك، راه ال concept ديالي غيعجبك. شوف، هاد المقطع هذا غيتسجل. انا كنقول لكم الجزائري غير طلعوه وخليوه يهضر ويخوي قلبه. زيد اسيدي، المسيرة السوداء. ومولانا ابتلاها لهم بالعشرية السوداء. لا لا. ما فهمتكش، واش قلتي على العشريه السوداء؟ واش قلتي؟ لا، ما قالت والو. ماشي عليا صاحبي، راه كان غادي داك الشيء زوين وغادي ناخذ مقطع زوين في الاخر قطعوه هرسوه. كاين دابا واخا يبدا من الاول، صافي رابط الحفلة. لا حول ولا قوة بالله. زيد زيد السي سامي، غير زيد في نطاق حوار وحمار، كمل. لا، هضر باحترام من فضلك. ماشي معاك سامي، ماشي معاك، ماشي معاك سامي. ما قلت لك حتى حاجه، ما طيب، ما راناش تقول حوار علي وحمار. الله يزين سعدك انت الجزائري. بلاتي. ما تدير. إلهام، إلهام. الهام، الهام، انت راه قلتي اخطر من الحمار، قلتي المسيرة السوداء. عرفتي شنو هي المسيرة السوداء؟ وكتعترفوا بها. الاخ الكريم، ادخل لليوتيوب، ادخل لليوتيوب، n'importe lequel راهو يقرا فيها ويشوف فيها. اي دابا انت الحسن، بلاتي، الهام، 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 دابا راه ما بقاش المشكل البوليزاريو، دابا راه كيهضر على المغرب. دابا انت كتقول بان بومدين بوخروبه دار المسيرة السوداء بسبب المسيرة الخضراء اللي دارها الحسن الثاني. وعلاش ردة الفعل هذه ما دام كانت ردة فعل؟ لا، دابا انت علاش تكون عنده هذه ردة الفعل؟ اش جاب الصحراء البوخروبه على الصحراء ديال الجزائر؟ الاخ الكريم، هاك باش نفهمك حاجة برك. اي حاجة للجزائر سيكون لديها ردة فعل، واي دولة هذه مفروغ منها. صبروا صبروا الاخوان، oui بريمسي. المكي، المكي، واش الرؤساء ديالكم اسامي، عرفتي اش تيقولوا؟ تيقول لك نحن لا نتدخل في شؤون دول الجوار، وانت دابا تتقول لي حاجة المغرب دخل لبلادو، الجزائر دارت عليه مسيره سوداء. واش المغرب دار مسيره خضراء في الجزائر؟ ما دارهاش في الجزائر. علاش بوخروبه دار مسيره سوداء؟ اشرح لينا هذه، اشرح لينا هذه وكمل معنا الحوار. شوف اخي كريم، روح ادخل اليوتيوب، دير مسيره الخضراء، راهو كاين شريط، راهو كاين. الهام، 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 دقيقه. 25 دقيقه، فيه 25 دقيقه. كاين اشرطه خدموهم المغاربه، كاين اشرطه مخدومين من عند الجزائر، فهمتني؟ المهم خلوطه خلوطه. خلينا من هذا اليوتيوب سامي، خلينا من هذا الشيء هذا، احنا ما عندناش يوتيوب. انت قلتي بان الحسن الثاني دار المسيرة الخضراء على الصحراء الغربية اللي كتسميوها، ناض بوخروبه دار المسيرة السوداء. اش جاب شي لشي؟ كي انا قلت لك اي دولة تدير لها فعل يكون فيها ردة فعل. واخا، والمغرب شنو دار في الفعل في الجزائر باش بوخروبه يدير المسيرة السوداء؟ الاخ الكريم، الاخ، باش نفهمك مليح، كي سماك الله، كي سماك، مانيش عارف عمر راني نهضر. معليش، الاسماء غير اسماء وصافي، انا سميني المغربي المكي. المغربي، شوف. المغربي، حنا مشكلتنا من démarrات المشكلة تاعنا، نجوها وحده وحده، ياك هكا؟ سامي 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 سامي، انا شوف، حنجاوبك، سامي حنجاوبك. سامي معليش، عايز باش سامي سامي، الله يرضي عليك، الله يرضي عليك، الله اسمعني يسلمك. سامي، الله معليش باش يكون اسمعني النقاش اسمعني، الله يرضي عليك، الله غير اسمعني. انا اشرح لي المسيرة السوداء علاش عندها العلاقة مع المسيرة الخضراء، هذه المعادلة هذه بغيت نفهمها انا. شوفها في اليوتيوب موجودة، في يا اليوتيوب ربي. دابا صاحبي دخل فهمتني؟ اليوتيوب دابا أو أنت كلش، أو كلش كي تكتبها. المسيرة السوداء مع المسيرة الخضراء. انتم الغرض من المسيرة الخضراء، الغرض من المسيرة الخضراء، تقدر تجاوبني واش عندكم غرض منها؟ نقدر نجاوبك المسيرة الخضراء، نقدر نجاوبك. تفضل. نجاوبك؟ تفضل، جاوبني تفضل. هذيك بكل بساطة المستعمر خرج، المغاربة رجعوا لديورهم لارضهم. واش من ارض؟ واش من ارض؟ سمي لي الارض. دابا هذه غادي ندخلوا في واحد القضية، في واحد الملف ديال ثبوت الارض وثبوت الملك، هذه ما عندها حتى شي علاقة. لا لا لا، شو اسمعني، لا لا ماشي مربط الفرس. دابا لنفترض ان ديك الصحراء ماشي ديال المغرب، خويا واخا. المغربي، خويا المغربي، الله يرحم لك الوالدين، واحد الكلمة. غنكمل مع هذه النقطة هذه ونعطيك لا نخليك تكمل تهضري معايا، يا هبه. تكمل معايا. واحد الكلمة بغيت نقولها لك انت هذا الشخص هذا باغي يجرك لواحد الحوار اللي هو ديال ثبوت الصحراء المغربية، انت ما تدخلش علينا هذا. ما انا ما بغي، انا راه عارفه. بلسانه. عارف. اسمعني غير نكمل لك. اسمع، بلسانه قال لي هذا السيد هذا قال لي شوفي خذي كلمة من عندي، ما كاينش شي حاجة سميتها البوليزاريو، هذيك ارض مغربية باغية الجزائر تاخذها وحنا غناخذوها. هذا اللي معك في ال live، باش تكون عارف. قال لي أنا معليش، عارف حنايا راسي أش. كنتعاملوا مع الانسان بالعقليه ديالو في ذاك ال live اللي كيكون فيه، فهمتي؟ انت عرفتيه بداك العقلية، انا كنعرفو بدا. دابا شوف السي سامي، القضية ديال ثبوت الملكية ولا الارض ولا هذه ما نهضروش فيها. هذه لنفترض ان المغرب ديك الارض ماشي ديالو، واش هي ديال الجزائر؟ بصح لا ما نتكلموش فيها دوك مادام فتحنا الموضوع. لا لا لا، هذاك موضوع كبير، هذاك موضوع كبير، ماشي. اسمعني اسمعني. الصحراء مشات، الصحراء داوها ماليها، الصحراء مغربية وداوها المغاربة. ها الاخوان، ها الاخوان كتزربوا. فهمتي؟ الإخوان، والله لا. لا ما نخلي. غير بلاتي يا اختي، والله تا غير بلاتي، انا راه غادي معاه دقه دقه، غير شوية ديال الصبر، غير شوية ديال الصبر. شوف سامي سامي، شوف دابا، شوف دير عقلك لحقاش راه كاين الناس خصهم يطلعوا ويهضروا. اسمعني دابا، ديك الارض، ديك الصحراء، نقولوا ماشي ديال المغرب، لنفترض ماشي ديال المغرب، ياك؟ راك معايا؟ الو؟ انا نسمع فيك، انا كمل واصل، كي تكمل اعطيني الكلمة. لنفترض انها ماشي ديال المغرب، واخا، لنفترض انها ماشي ديال المغرب، واش ديك الارض، ديك الصحراء ديال الجزائر؟ شوف خويا، باش ما نطولوش على الناس اللي حابة تطلع، انا نعطيك. جاوبني، ما تقول لي لا طول لا تقصر. واش هذيك الصحراء ديال الجزائر؟ بيت القصيد، نعطيك بيت القصيد. لا. نعطيك بيت القصيد. لا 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 لا، ما انا ما كنعرفش انا في القصائد والشعر. قول لي واش ديك الصحراء ديال الجزائر؟ هذه مجرد كلمات احنا نقولوهم في الجزائر، معناتها احنا نعطيك الخلاصة باش ما نطولوش. واش داك الصحراء، اجي اجي سامي سامي، انا بغيتك تعترف لي بانك قلتي داك زلقتي داك الزلقه ديال المسيرة السوداء وانت ترعد، بديتي تقفقف، ما لقيتيش الجواب، ما لقيتيش كيفاش دير تبرر داك الشيء وتشرح لينا. صافي، هادشي اللي كاين، ما عندك حتى شي جواب على هادشي هذا. الاخوان، انا ندير mute، اللي بغى يهضر معايا يهضر معايا، انا ساليت معاه. بي ام سي، كتسمعني؟ انا معك، انا معك.